السلام عليكم، مرحبا بالجميع. رمضان مبارك كريم. كنرحب بالإخوة جميعا اللي راهم حاضرين معنا، وكان اولا كنعتذر على الغياب. ان شاء الله غادي نخبركم واحد تدوينه علاش كاين هذا الغياب. اذا كما قلت له باش نطول عليكم الوقت باش ندخلوا مباشره في الموضوع، راحنا حاضرين هنايا حضور لا باس به. نتمنى انكم تبارطاجيو اللايف مع الاصدقاء ديالكم باش انهم يوصلوا. كنرحبوا برانيا، احلام، اميري، الشريفي من الجزائر، كنرحبوا بكريمه، كنرحبوا بكم جميعا. غادي نهضروا على مجموعه نتاع المواضيع اللي غادي تكون مهمه، وخصوصا ان بعد الانسكريبسيون وبعد ان الردود يعني لي ريبونس غادي يبداو يجيو في القريب العاجل بالنسبه للزيتيديون اللي دفعوا الفيزا. بالنسبه اللي عنده اي واحد عنده سؤال يطرحوه هنايا في التعاليق، انا غادي نراجع التعاليق ونجاوب على الجميع. بالنسبه كما قلت لكم بان لي زانسكريبسيون ولا بالنسبه لي زونيفرسيتي ولي هوتيكور راهم بداو تيجاوبوا. كاين اللي عنده لاكسبتاسيون، يعني ليتيديون هنا خصو يكون يدير فيت في. واشنو خصو يدير؟ خصو انه يدير لا دوموند دو فيزا، خصو يوجد الدوسي ديالو. بالنسبه لا دوموند دو فيزا هي الامور ما كتحتاجش شي امور معقده، غير ما تخلعوش لان ما كاينش اوراقي بزاف ولا شي حاجه. ولكن كما كتشوفوا هنايا هذا الدوكيمون هذا راه كاين في الجروب، وكاين كذلك في الموقع ديال TLC كونسولت. يعني فقط انكم تلقاو على لا ليست دي دوكيمون، وهي دي تيليشارجيو ان فيشي PDF اللي يكون عباره على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا حنا نناقشوا هذه الامور هذه، نناقشوا هذا الفورمولير هذا باش انكم تاخذوا واحد الفكره على كيفاش ان توجدوا واحد الدوسيي اللي يكون كومبلي، واحد الدوسيي اللي يكون يعني ما تحتاجوش انكم تدفعوا لا بروميير فوا ومن بعد عاوتاني يعيطوا لكم ومن بعد عاوتاني خصكم تكملوا لي دوكيمون كي مونك. من الاحسن انكم تدفعوا واحد الدوسيي اللي يكون كومبلي، يكون يعني كامل ما ناقصه حتى شي ورقه. يعني كما كتشوفوا هنايا مثلا في الطلب الاول يعني عندكم دو دوسيي. كاين عندكم بالنسبه للدوسيي غادي يتكون من جوج نتاع لي دوسيي. الدوسيي اوريجينال اللي فيه الدوكيمون اوريجينال، ومن بعد واحد الدوسيي فيه لي فوتوكوبي. ماشي ضروري انكم ديروا ليغاليزاسيون لهذوك لي فوتوكوبي، ولكن ساسوفي ديروا لهم غير فوتوكوبي. بالنسبه يكون عندكم الباسبور، يعني كما كتشوفوا هنايا ما غاديش نقراو لي ديتاي لان راه واضحه. بالنسبه يكون عندكم واحد الباسبور، واحد البروف دو بايمون تاع لا غودوفونس. بالنسبه لا غودوفونس هذه نتمنى انكم يعني غادي نشرح لكم الاول هذا ومن بعد نرجع للاسئله باش انني نجاوب على الاسئله. بالنسبه لا غودوفونس الله يخليكم حلوا معايا ودنيكم كما كيقولوا باش تعرفوا بان كاين واحد التغيير. بالنسبه لا غودوفونس بالنسبه لي زيتيديون هما كيتعناو بهذا الامر هذا. يعني بالنسبه لي زيتيديون اللي غادي يدفعوا دابا، يعني اللي عندهم الدوسي كومبلي وعندهم الامور ديالهم قدوها وباغيين انهم يدفعوا الدوسي ديالهم، فانهم هما غادي يخلصوا 200 اورو. ولكن بالنسبه لي زيتيديون اللي غادي يدفعوا حتى البروميير جوان يعني خصهم يخلصوا 204 ديال الاورو. يعني في اتونسيون، الا دفعتوا لو دوسيي مور بروميير جوان وخلصتوا 200 اورو راه ما غاديش يقبلوا لكم لو دوسيي، غادي يقولوا لكم باقي لكم 4 اورو خصكم تكملوا الخلاص ديالها. يعني حاولوا انكم ما تطيحوش في هذا لو بروبليم، والحاضر يعلم الغايب. بالنسبه لا غودوفونس بالنسبه للناس اللي دفعت ديجا، راه كاين بزاف نتاع الناس اللي اتصلوا بيا ودفعوا، وبزاف الناس اللي يعني اللي بالنسبه لهذوك الناس اللي دفعوا في اطار نتاع هذيك لا بروموسيون اللي كنت درت ديال 90 اورو راه توصلوا بالمسائل ديالهم وراهم دفعوا، هذوك خلصوا 200 اورو. يعني كما قلنا بروميير جوان تبداو تخلصوا 240 اورو باش ما تطيحوش في هذا لو بروبليم. غادي يكون عندكم كوبي ديال لا كارت ناسيوناليتي، يعني لا كارت ناسيونال مغربيه ولا جزائريه ولا ماشي مشكل شنو هي. كاين دوكيمون غولاتيف نتاع لي زيتود، كاين اتيستاسيون دانسكريبسيون ولا بري انسكريبسيون ولا اتيستاسيون دادميسيون ولا ادميسيون ليكزامان. بالنسبه للناس اللي غادي يديروا لا بوليتكنيك، يعني واخا يكون عندهم يعني une attestation d'admission في l'examen.
بروف ديتيديون بالنسبه لهذه، بالنسبه لهاد ستة، بالنسبه للنقطه 7 هذه، بالنسبه للنقطه 7 فقط بالنسبه للناس اللي عندهم مثلا الدبلوم كلهم بالعربيه، يعني ضروري انهم خصهم يديروا لي تراديكسيون ولا تيستاسيون ديكيفالونس، يعني ضروريه. بالنسبه للناس مثلا في هذه القضيه هذه، بالنسبه للناس اللي عاد عندهم لا باكالوريا، يعني ما يحتاجوش انهم ديبلوم سيرتيفي كونفون بار فوالا. بحالة الا درتو ما كانش عندكم الباك اوريجينال، يعني ضروري خص الباكالوريا ديالكم ولا هذوك لي ديبلوم اوريجينو يكونوا مغاليزيين في يعني لابوستيل. نمشيو لا بوان 8. هذا هو، هذه هي. شوف هذا الشيء كاع اللي شفناه الفوق، يعني بوان من 1 حتى ل 7 يعني سهله. هذه هي اهم نقطه. اهم نقطه عندنا هي لو غارون. هذا لو غارون كما كتشوفوا لا بريزون شارج، لا بريزون لانكس اللي كنقولوا بها لونغاجمون نتاع لانكس 32. الاغلبيه اللي لاحظت هذا العام هذا عندهم الاغلبيه يا اما من بلجيكا يا اما من الدول الاوروبيه. يعني بحال الا كان الغارون كاين في لا بلجيك وكان هو يعني غادي منكم، في هذه الحاله هذه غادي يمشي لا كومين ويجيب لانكس 32 ديالو وغادي يغاليزيه في لا كومين ويصيفطوا لكم. ما تنساوش كاينه واحد لوبسيون مهمه، يعني باش ما تطيحوش في واحد الاشكاليه. هذاك لو غارون كاين واحد دو كاز تما اللي خصو يكوشي في لانكس 32. هذاك لانكس 32 غادي نشوفوه دابا باش نعطيكم ان اكزومبل. غادي نعطيكم واحد ليكزومبل ديال لانكس 32. يعني كما كتشوفوا هنايا كما كتشوفوا هنا في هذه الحاله هذه هنايا، في هذا لو كا هذه غادي نديرها لا بريزون لا في هذه الحاله هذه اللي راني دايرها اون غرا هنايا. من الاحسن يدير بور لاني سكولير اكاديميك ولا بور توت لاني، يعني من الاحسن يباري هذا الاخر ويدير لكم بور توت لا ديوري دي زيتود اون بلجيك. بحال الا كان دار لكم غير هذه القضيه هذه هنايا، غادي تبقاو مثلا بحال دار لكم لاني سكولير باغ اكزومبل 2019 2020. في هذه الحاله هذه في 2020 2021 خصكم عاوتاني ديروا ان اوتر انكس 32 تغاليزيوه. ولكن الا بارا هذه وخلى غير هذه مثلا ندير عليها هنايا بان هذه هي، ولا يدير لها ان سيركل باغي لا مونسيون انيتيل. يعني فوالا الا بارا مثلا هذه، الا باراها حيدها يعني ويخلي لكم هذه بور توت لا ديغي دي زيتيد اون بلجيك. في هذه الحاله واخا انكم بدلتوا ليكول، واخا انكم يعني بدلتوا لا برونش ولا بدلتوا ليكول ولا بدلتوا المدينه ولا مشيتوا من لا فلوندر للوالوني ولا من الوالوني لا فلوندر، كتبقى يعني فالابل حتى تكمل لي زيتيد ديالك. يعني واخا يبقاو لي زيتيد ديالك يعني 7 سنين ولا حتى للدكتوراه ماشي مشكل. يعني من الاحسن الى بغى الكارون، يعني الكارون ما عنده ما يخاف في هذه الامور هذه. يعني هاد لانكس 32 كيجيبو من لا كومين وكيغاليزيه وكيصيفط لكم لي فيش دو باي ديالو. بالنسبه للقضيه نتاع الفلوس بشحال خصو يربح وبشحال خصو يدير، هضرنا عليها بشحال من مره. دائما شوفوا يعني سميتو شوفوا لو سيت ديال لوفيس دي زيترونجي راه فيها لي مونسيون بشحال ان لو غارون خصو يربح وبشحال انه خصو يكون عنده في لي شارج ولا بشحال. يعني هذاك لو كالكول شاك اني كيتبدل. بالنسبه للاسئله اللي راها كتجيني دابا غادي نكمل هذا البي دي اف ونمشي للاسئله ديالكم. في حاله لو غارون الا كان سالاريي هذه كارت ديدونتيتي، اتيستاسيون دو كومبوزيسيون دو ميناج كيجيبها من لا كومين، اتيستاسيون او كونترا ترافاي يعني ماشي ضروري انه يصيفط لكم لوريجينال واخا غير كوبي وماشي ضروري انه يغاليزيها، لي فيش دو باي نتاع 3 شهور اللي فاتوا، افيرتيسمون نتاع ليكستري درول. هذا لافيرتيسمون هذا راه شاك اني هنايا بلجيكا
الدوله كتصيفط لك واحد ليكستري درول وهو لي زامبو ديالك اللي كاينين هنايا. بحال هادشي الا ما كانش عنده يعني تقولوا نتوما لهذاك الكارون انه يقدر يدير له ان يتيليشارجيه من تاكس اون ويب، يعني منا يعني تاكس اون ويب، تاكس اون ويب. هذاك لو كارون غادي تكونيكتا من الدار ديالو، غادي تكونيكتا من الدار ديالو في هذا لو سيت هذه، راه بالهولنديه المهم معليش راه نردو بالفرنسيه، يعني غادي تكونيكتا في هذا لو سيت هذه، في هذا لو سيت هنا ماي فيني، غادي تكونيكتا هنايا. من غادي تكونيكتا غادي يختار مثلا الفرونسي وغادي تكونيكتا بايدونتيفيفو، غادي يمشي ايدونتيفيفو وتقولوا له يعني وغادي تكونيكتا بلا كارت ديدونتيتي ديالو الكترونيك وغادي تيليشارجي هذاك ليكستري درول ويصيفطو لكم. هذاك ليكستري درول فيه جميع المداخل اللي كيدخلها لو كارون واي بروف عنده. مثلا لو كارون هذه القضيه هذه الله يخليكم ركزوا عليها. مثلا لو كارون كيعطيوه الشركه ديالو كيعطيوه شيك دو غوبا، الاغلبيه هنايا اللي خدامين كيعطيوهم ان شيك دو غوبا. هذاك الشيك دو غوبا فيه واحد لو مونطون ديال 140 150 اورو باغ موا. هذاك حتى هو يدفعوا لكم كوم كوا ان بروف نتاع ريفوني، حتى هي كتحسب ريفوني. الحاجه الوحيده اللي ما كتحسبش ريفوني هي الفلوس نتاع الدراري، ولكن واخا هكاك يدير لكم ان اتيستاسيون تاع الفلوس اللي كيخلصوا الدراري. الا كانت المراه ديالو خدامه ولا كتشد الشوماج ولا العكس يديروا كاع هاد لي بروف يصيفطوه لكم باش يكون الدوسي ديالكم كومبلي وباش يعرفوا بانه يعني باش يعرفوا بانه يعني عنده لي مويان سيفيزون باش انه يضمنكم. وفي حالات كذلك الا كان عندكم تقدروا انكم حتى نتوما ديروا واحد المونطون دارجون ماشي بلوكي، ما تبلوكيوش الفلوس ديالكم، ولكن ديروا واحد لو مونطون في لو سيت عفوا ديروا واحد لو مونطون في لا بنك باش انكم تسيبورتيو ولا مثلا يكون واحد الكود بوس للدوسي ديالكم. بالنسبه الى كان انديبوندون راه باينه حتى هي بنفس الاشياء، فقط انه واحد لو نيميرو دي ماتريكولاسيون خصو يجيبو والاكستري ديالو. هادشي كامل يقدر انه الكونطابل ديالو يصاوبوا له، يعني سي لا ميم شوز، يعني يتبع غير هادشي اللي هنا راه كافي. اتيستاسيون مونسيون دو لا ريتريت ريفوني. بالنسبه للناس اللي عندهم البونسيون كيكون صعيب انهم باش يضمنوا شي واحد، وخصوصا الا كان عندهم لو كارون. لو كارون يعني في البونسيون صعيب انه يضمن شي واحد ولا مالادي ولا في الشوماج، يعني ما كيكونش واصل لهذيك لا مويان. بالنسبه لو كارون الا كان في المغرب، فوالا المغرب شويه معقده الامور، ما كاينش واحد لو مونطون اكزاكت بشحال خصو يربح هذاك السيد، ما كاينش واحد لو مونطون اكزاكت كونسيرنون لي شارج اللي عنده، يعني من 10 لا كيقولوا من 10000 درهم فهو كافي، ولا من 10000 درهم بليس يكون عنده واحد شويه نتاع الفلوس في الكوط بليس ليتيديون حتى هو من الاحسن يكون عنده واحد شويه نتاع الفلوس في لي كونت كوم كوا بان هذيك الفلوس غادي يديها معاه ملي يمشي، وغادي يجيب راكو عارفين يعني لاتيستاسيون دومبلوا ولا لاتيستاسيون من لاكنوبس ولا من السي ان اس اس، يعني هادو هما الامور اللي مهمه، واللي لي فيش دو بايمون واتيستاسيون دو ترافاي. يعني الامور راها واضحه هنا، باش نطولوا فيه باش ما نطولوا في هذه الامور. يعني كما كتشوفوا في هذا الفورمولير الامور واضحه. بالنسبه الى كان لو كارون ديالك كيسكن في فرنسا، في الالمان، في الموزمبيق، في ما نعرف فيه مدغشقر، في ميريكان، كما كان في تيسكن، خصو ضروري يمشي للامباساد نتاع لا بلجيك وانه يجيب لانكس 32 تما، ويدي معاه لي دوكيمون تاع يعني ليكستري درول ولي فيش دو باي ديالو يديهم معاه، وهما في لو كونسولا تما ولا في لومباساد غادي يديروا له لو موسيون سولفابيليتي فيريفي، يعني بانه هذا ما كيعنيش بانهم صافي بانه سولفابل، ولكن تقدر انها القنصليه تريفز الامور. كاين اتيستاسيون دو بورس، هادو راكو عارفين اتيستاسيون دو بورس كيعطيوها غير الناس اللي عندهم المعارف، يعني حنا بالنسبه للشعب نورمال ما عندهم ما يسال في لاتيستاسيون دو بورس تاع الدوله، فوالا مع الاسف. اوتر موان
بروف. مثلا هذا اوتر مويان دو بروف هنايا اي حاجه عندك ورث، عندك شي ملك، عندك شي كرا، عندك اي حاجه كتثبت بانها الفلوس ديالك، كدير واحد لاتيستاسيون بونكير ولا اي حاجه وكديرها في لو دوسي ديالك. فوالا بالنسبه كاين بالقضيه ديال انك تفيرسي الفلوس، يعني كنعرف بان تفيرسي الفلوس في الكونت نتاع لونيفرسيتي، وان هذيك لونيفرسيتي هي اللي تفورني عليك، ولكن كاين اللي كيقبلها كاين اللي ما تيقبلهاش. ما تنساوش الله يخليكم سيرتيفيكا ميديكال. غادي نشوفوا نكليكيو هنايا سيرتيفيكا ميديكال، غادي نشوفوا فين غادي نمشيو. فوالا نديرو نشوفوا سيرتيفيكا ميديكال ما عندها فين، ما مشات حتى شي بلاصه، نوقفوا الاخر باش ما يمشيناش. سيرتيفيكا ميديكال راه كاين لي ميدسان اغريي، غادي نشوفوا هنا لي ميدسان اغريي ها هما. فوالا بالنسبه لي ميدسان اغريي كما كتشوفوا اللي غادي ديروا عندهم لي سيرتيفيكا ميديكال، يعني ها هي طاريف كونسايي 200 à 300 درهم سون اناليز، بلا لي زاناليز اللي غادي نطلبوا لكم. يعني بالنسبه في اكادير، كازابلانكا، مراكش، مكناس، ناظور، الرباط، طنجة، يعني هادو هما اللي كاينين تقدروا تمشيو عندهم وانكم ديروا معاهم ان رونديفو. من الاحسن انكم تتصلوا بالطبيب وديروا ان رونديفو، ماشي غير تمشيو ديريكت، باش تكونوا سيور انكم غادي دوزوا في الاخر في لو رونديفو يكون عندكم الورقه. بالنسبه للناس اللي ما عندهاش الوقت، مثلا وخصها تمشي للدار البيضاء في اقرب وقت، انها دير التليفون لهذاك الطبيب اللي كاين في كازا باش يديروا ان رونديفو ولا في الرباط، باش يدوزوا يصاوبوا لاتيستاسيون ميديكال ديالهم ويدفعوها. السيرتيفيكا ديال لابسونس دو كوندامناسيون هذا يعني يمكن كتجيبوها من البوليس، هذا ممكن تعقل سميتو نتاع السيرتيفيكا اتيستاسيون دو لابسونس دو كوندامناسيون، ما عرفتش كيفاش تيقولوا لها بالعربيه. صافي هذا هو كسميتو، هادو هما الاوراق المهمه اللي انكم توجدوها. يعني ما ديروش شي حاجه اخرى، تبعوا غير هذا الفورمولير اللي كاين في التي ال سي كونسولت. دابا غادي ندوزو للاسئله اللي كاينه هنايا في الشات. نمشيو بالنسبه للتيسون اوف مدينه. سلام سيل فو بلي، واش لي انسكريبسيون سونتر دو لونغ بور لاني بريباراتوار كتقبل حتى لجويي؟ بالنسبه لي انسكريبسيون في لا لونغ، بالنسبه للنيرلاندي كاينه كتبقى خانت محلوله حتى الاوت، خانت محلوله حتى الاوت. بالنسبه لكريمه واش لي انسكريبسيون سالاو؟ بالنسبه لي انسكريبسيون سالاو في لي زونيفرسيتي، يعني بلعوا صافي ما تقدريش ديري ان دوموند انسكريبسيون. دي زيكول كاينين اللي باقيين محلولين، ولكن الاغلبيه اللي كيطلبوا لا بريزونس فيزيك ديال لا بيرسون. بالنسبه لمحمد مبارك، اسكو لي زونيفرسيتي بريفي يلقاو لي فاسيلمون البوست اللي قاريه هكا تكمل الماستر او با؟ بالنسبه لي زونيفرسيتي بريفي هنا ما كاينينش بزاف في لا بلجيك، وصعيب انك تاخذ منهم الفيزا، فقط الا كانوا مثلا شكون هما لي زونيفرسيتي ولا لي زيكول بريفي اللي تقدر تاخذ بهم الفيزا. وهي كاين ليكول ماريتيم اللي كاينه في اونفيرس، وكاينه واحد ليكول ديال الماناجمنت في اونفيرس حتى هي اللي تنعرف اللي تاخذوا بها الفيزا، ولكن غاليين بزاف. مثلا بحال ليكول ماريتيم ممكن انك دير بها الماستر، ولكن ليكول وإلا كتهضر على يونيفرسيتي بريفي في المغرب هذه ما عارفش، ما عنديش شي فكره. بالنسبه ليكول ماريتيم اللي كاينه في اونفيرس راه كتسوى كتسوى ان بو بري واحد 10,000 اورو. بالنسبه لامين بريج، حاب نعرف الضامن اذا عنده ولادو كاملين خدامين يتحسبوا معاه باللي ما دايرهم اليوم؟ لا، الا كانوا ولادو خدامين يعني ما يتحسبوش معاه، زادوا له المبلغ او الضامن صحيح زادوا له المبلغ. وي بالنسبه للضامن يعني الا مشينا هنايا ودرنا لانكس 32 كنعتقد بانه لانكس 32 غادي نشوفوا لي ستاتيستيك واش انهم لا رودوفونس ما خصناش لا رودوفونس فينير اون بلجيك ستاتيستيك لوفيس دي زيترونجي. وغادي نشوفوا دابا واش بالنسبه داروا لو ديلي دو تريتمون دي دوموند دو فيزا، ما عرفتش فين كاينين هنايا. هيا نديرو فيزا، لا نشوفوا ما كاينش. انا بلاتي غادي نقلب عليها، دابا ما كايناش هنايا،
نرجعوا هنايا باش ما نتلفكمش. نرجعوا للاسئله. واش نقدر نخلص لا ريدوفونس من دابا من الغونديفو؟ مازال ما شديت. هو تقدر تخلص لا ريدوفونس بالنسبه للاحلام، تقدري تخلصي لا ريدوفونس باش تربحي هذيك 4 اورو، تقدري تخلصيه من دابا باش انك ومن تاخدي من تاخدي الرونديفو ديريه في هذاك لو بروف دو بايمون ديريه في الاخر. بالنسبه للرائم اش، واش نامور كيخلصوا شي حاجه قبل الدوموند دو فيزا؟ على حساب. شوفي هما من غادي يصيفطوا لك لانسكريبسيون نورمالمون نامور كتعطيك واحد باش انك تانتيغراي لواحد لا بلاتفورم، ومن هذيك لا بلاتفورم كتقدروا انكم تجاوبوا هذيك لا بلاتفورم كتقدروا انكم تكونسولتيو كاع لو دوكيمون لانسكريبسيون الاخر. شوفي هما شنو دايرين في لانسكريبسيون، واش ولا في هذاك الايميل لاكسبتاسيون واش قالوا لك انك خصك تخلصي واحد 10% من لانسكريبسيون. بالنسبه للتيسون في المدينه سي اوبليجي باش تقبط النيفو في كونسولا بلج وتصيفط لا دوموند سون رينديفو. وهذاك الشيء ما نقدرش نقول لك، من الاحسن انك بالنسبه تفوت على تي ال سي كونتاكت، يعني تاخذ رونديفو مع تي ال سي كونتاكت. تاخذ رونديفو مع تي ال سي كونتاكت، يعني باش انك دير لا دوموند دو فيزا، يعني ماشي انك تصيفط لا دوموند دو فيزا خصك ديبوزي لو دوسيي سي اوبليجي تقبل رونديفو. كيما قلت يعني شويه تلفني هاد لا كيسيون. لا خصك ديبوزي بيرسونيلمون الاخر. بالنسبه لاسامه سي تي شونج ليكول لازم تبدل لانكس 32. لا سي تي شونج الا كيما قلت لكم غنرجعوا لانكس 32. فين راه لانكس 32؟ ها هو لانكس 32. غنرجعوا لانكس 32. لانكس 32 الى لو غارون دار لكم هنايا غير مثلا هنايا كي فيان اون بلجيك بور فير دي études que se trouve en Belgique pour faire des études à l'école اللي راكم مسجلين فيها. ولكن الى مثلا الى دار لكم غير اكاديميك، يعني لاني اكاديميك 2019 2020 واخا شونجيت ليكول راه سي اوبليجي انك تبدل لانكس 32 تجيب ان اوتر انكس 32. مثلا تخيل انه قال لكم دار لكم pour toute la durée des études en Belgique، ولكن مثلا انت هذا العام راك مسجل في اليو ال بي، ولكن العام الجاي بغيت تمشي مثلا تقرا في لياج، سي با غراف لان عندك هنا pour toute la durée des études، يعني هنا il est pas engagé باش انك تبقى في لا ميم ايكول. ولكن الا دار لك توت لا ديوري يعني ماشي مشكل انك الا بدلت ليكول. هذا الشيء اللي كنظن انه واضح. يعني كما قلت لكم توت لا ديوري الا دار لكم هنا في اليو ال بي مثلا ودار لكم 2019 2020 والعام الجاي مشيت للياج ضروري خصك نوتر انكس 32. ولا دار لك هنا اليو ال بي وهنا بور توت لا ديوري دي études en Belgique ماشي ضروري انك تجيب ان نوتر انكس 32. بالنسبه لمحمد مبارك، اسكو ليتابليسمون بريفي يلقاو لك توجور لا بوست نتاعك كنت تكمل طون ماستر او با؟ اسكو صحيح كو ما تنجمش تعمل كونت بلوكي كي الكارون؟ وي الكونت بلوكي ما كياخذوهش اون كونسيديراسيون، الكونت بلوكي ما كيقبلوش. من الاحسن ما تبلوكيش الكونت ولكن تفتح ان كونت كورون وتحط فيه هذيك الفلوس بلا ما تبلوكي. ولكن الا بلوكيتو الا كان ان كونت بلوكي راه ما غاديش تقبلوا لك الكونسولا. ايتابليسمون بريفي، وشنو كتقصد بايتابليسمون بريفي؟ راه لي ايتابليسمون في لا بلجيك الاغلبيه بوبليك، الاغلبيه عندهم بوفوار بوبليك. هادشي اللي كاين، يعني ماشي بحال كيما عندنا السيستم في الجيري ولا في المغرب. خويا واش خاص ضروري شي دوكيمون ديال ليبرجمون في الفيزا؟ لا ماشي ضروري ليبرجمون. لانكس 32 هو على اساس انه ان ليبرجمون. كومبوزيسيون دو ميناج بالنسبه للسيليباتير كيفاش؟ كومبوزيسيون دو ميناج من غادي يمشي يجيب لها من لا كومين غادي يكون بالنسبه للاحلام. كومبوزيسيون دو ميناج من غادي يمشي يجيبها من لا كومين راه غادي تكون فيها غير هو بوحدو. احلام غيف كاين انغاجمون دو بريز اتيستاسيون بانكير دو فيرمون irrévocable. هادشي مكتوب في لارتيكل 50. واش لو غارون دو فير لي دو؟ بالنسبه في المغرب وي خصو يدير لي دو. بالنسبه للناس اللي في المغرب خصو انه يدير لونغاجمون دو لا بريزون شارج، وخصو انه كذلك يدير واحد لاتيستاسيون بانكير كوم كوا ان انغاجمون بانه شاك موا غادي يصيفط هذاك لو مونطون لهذاك ليتيديون.
ne sert à rien de mettre l'argent en banque. كتنفع بالنسبه الى دير l'argent في la banque كتنفع. s'il vous plaît شحال meilleure somme que le garant doit avoir son salaire s'il est en Europe؟ من 2000 euro 2100 الفوق، من 2100 الفوق، من 2100 euro الفوق، هذا هو سي لو بون سالير. كيبقى سا ديبون على لي شارج اللي عنده. واش لو غارون ضروري يدير لنا ان انغاجمون بانكير غيبقى يصيفط لينا 690؟ راني جاوبتك. الا كان عندك كونت فيه شي فلوس ان هيريتاج مثلا تقدر تزيدهم في الدوسيي، وي تقدر تزيدهم. بالنسبه للاميري احمد تقدر تزيدهم 1000 درهم pour les analyses pour ceux qui ne savent pas. mon garant mon père 10400 درهم solvable دو شارج. وي مزيان بالنسبه لزايد مزيانه. احلام شنو لي دوكيمون ديال الكراج اللي نديرو في الدوسيي فيزا من غير لانكس 32؟ لو ديكيمون راح هضرنا عليهم في البدايه ديال الفيديو، يعني في البدايه ديال الفيديو حنا هضرنا كاع على لي دوكيمون اللي خصهم ينداروا. هذا سؤال زوين بالنسبه للاشراف. لي زيغور ا ايفيتي لور دو لا دوموند دو فيزا، هي ما يكونش عندك ان مونك ديال الدوكيمون. لي زيغور اللي مهمين وشنو هما بالنسبه يكون عندك لانكس 32 سيني، يكون عندك الخلاص ديال لا رودوفونس، لو بايمون تاع لا رودوفونس مهمه، يكون عندك ليكيفالونس بالنسبه للناس اللي ليكيفالونس ولا اتيستاسيون دو ديبو. واهم حاجه انكم تجاوبوا بالعقل في الكيستيونير نتاع لو فيزا. هادو هما لي زيغور ا ايفيتي، فهمت؟ وانكم اسيريو. ومن اهم شيء كذلك انكم قبل ما تمشيو ديروا لا دوموند دو فيزا بور ايفيتي انكم تبريباريو مثلا بسيكولوجيكمون، تبريباريو راسكم. كيفاش غادي تبريباريو راسكم؟ تعرفوا ليكول فين غادي تقراو، المدينه فين غادي تقراو، فين غادي تسكن. هاد الامور كامله خصها تكون عندك. يعني من تسولك في هذاك في الكيشي ديريكت انك تجاوب، يعني ما تبقاش تقلب، وتعرف مثلا واشنو غادي تقرا، فوالا هادشي اللي كاين. خويا امتى نقدروا ناخذوا الرونديفو ديال الفيزا؟ هذا سؤال مهم بالنسبه للو فيزا. الناس اللي باغيه تدفع ما تاخذوش بعين الاعتبار انه رمضان، انك ما تقدرش تمشي، انك هادي، ان خلي حتى نفوت رمضان. لا، الناس كتدفع وكرهوا الناس كيدفعوا بزاف. الناس اللي اتصلوا بيا والناس اللي كنعرفهم والاخر، الناس كتمشي كتدفع له فيزا. يقدر مع الاسف يجي انه يطلق واحد الدعايه انه مازال باقي الوقت وهذه، وهو راه دافع الفيزا. يعني هادو الحوايج اللي كاينين في المورال ديال في المخ نتاع البشر ما غاديش تقدر تحيدهم له. فهمتوا اخوتي؟ اللي عنده الدوسي كومبلي يمشي يدفع الفيزا. اللي عنده الكور انه يبدي في جونفي، سمعوا، اللي عنده الكور انه يبدي في جونفي بالنسبه للناس اللي يقراو في لا فلوندر، سيروا دفعوا الفيزا لان سي لو مومون، ما تعطلوش بزاف. سلام مسيو، انا جاتني اكسبتاسيون من فيب من البروغرام ماستر اي الكولابوراسيون فيك يو ال بي. واش لي بروسيدور ديال الفيزا نديرهم على اساس يونيفرسيتي بريفي طونكو لاكسبتاسيون جاتني من لا ماشي بريفي. لا في ال بي راه ماشي بريفي، واليو ال بي نتاع لا كوميونيتي فرونسيز والفيب ديال النيرلاندوفون، يعني ماشي بريفي. عندي باكلوتير 2020 ودفعت في كوتي فلوندر، درت نورسينغ. واش نلقى شي مشكل في لوفيس دي زيترونجي؟ لا، ما غاديش تلقى شي مشكل، يعني ما تلقاش شي مشكل الا كانوا عندك لا بروسيدور كاملين يعني موافقين. عافاك خويا عبد الرحمن، عندي ادميسيون في سيونس ايكونوميك وانا عندي الباك بي سي، مع العلم حاليا كنقرا بريمير اني في سيونس ايكونوميك. واش يقدر يتعكسوا معايا في الفيزا؟ لا، ما يقدروش يتعكسوا معاك في الفيزا. الفيزا الاغلبيه اللي تيعكسوا الفيزا هو كونسيرنون لو غارون ولا رودوفونس. هادو هما الحوايج اللي كيركزوا عليهم بزاف، لو غارون والدوسي نتاع لو غارون، هادو هما الحوايج اللي كيركزوا عليهم بزاف. ولا الكيستيونير، هذاك الكيستيونير راه داير بحال ان فيلتر، يعني خصكم تبريباريوه مزيان. يعني من الاحسن انكم تبريباريو الكيستيونير مزيان. Monsieur, concernant le formulaire نتاع الرونديفو فيزا، لي كاز ديال دات
arrivée privée, la date de départ, la durée de séjour شنو نديرو فيهم طونكو حنا ما عارفينش شحال دابا. يعني غادي دير لو ديبار مثلا دير اون سيمين ابري لوبتونسيون دو فيزا بحال هكا، يعني ابري اون سيمين بحال هكا، يعني الفو با مونسيوني، ولا دير اون دات فوقاش راك باغي تمشي نتايا، يعني انت فوقاش راك باغي تمشي مثلا دير لو 15 جويي ولا بحال هكا، يعني ابروكسيميتي، يعني هما هذوك سو سون دي فورماليتي، يعني ما كاي يعني دير اون دات اللي راك انت ناويها فوقاش باغي تمشي، مثلا في شهر 7 في شهر 8 تكون دائما واحد 3 سمان قبل لونطري سكولير. فوالا هادشي اللي كاين. بالنسبه لايمن ما فهمتش السؤال ديالك. الامير احمد ولو فورميلو دو فيزا لا كاز ديال اوتيل او اوبرجمون، الناس اللي باقيين ما دبروا والو في اللوجمون اشنو يديروا؟ بالنسبه اللي غادي يديروا اللوجمون غادي يديروا مثلا الا كان لو غارون في لا بلجيك غادي يديروا شي لو غارون ولا شي انامي بحال هكا. الا قالوا لكم كيفاش انامي تقول لهم فوالا انا راني درت واحد، يعني غادي نبقى واحد 3 سمان ولا واحد لو موا مع لا فاميل ديالي، بما لقيت واحد الاستوديو ولا واحد الكوت باش ندير، ولا افيك ان امي يقول لهم جي فيكسي افيك ان امي كي فا ماكويير، هو مثلا غادي يكون اون فاكونس وغادي يخلي لي كلي باش نبقى عنده هذيك 3 سمان، باش انني يعني تكونوا شويه انتيليجون في الاخر ديالكم في لي ريبونس ديالكم، يعني ما تكونوش ترو سيريو وما تكونوش كلار بزاف، يعني خصك تكون كتلعب معاهم، يعني تعطي لهم هذاك الشيء اللي راهم باغيين يسمعوه هما. بالنسبه كيديروا سولفابل واش بالنسبه للناس اللي ما شفتش لا كيسيون ديالهم يعاودوا يطرحوا لي كيسيون. بالنسبه كيفاش تيعرفوا لو غارون سولفابل او نو، واش يقدر يعرف لو غارون غاسو واش سولفابل او نو في لا كومين؟ وي يقدر يعرف بلا ما يمشي لا كومين، ماشي لا كومين. بالنسبه لمحمد ريال بالنسبه كاين واحد لو كالكول غادي نبارطاجيه معكم في الجروب ولا في لاباج ديالي، نبارطاجيو معكم لو كالكول ديال لو غارون كيقدر يعرف راسو واش سولفابل ولا لا. بالنسبه لاحلام سافا انا غندير سيكل باشوليي وبغيت نكمل ماستر ان شاء الله، واش ممكن؟ واه ممكن انك يعني ملي كتكون في لا بلجيك وكتبدي انك من البروميير اني كتقرا تقدر تبقى تما حتى للدكتوراه، يعني تكمل لو سيكل ديتود ديالك كامله، يعني السيكل ديال الليسونس ومن بعد الماستر الدراسات المعمقه كما نقولوا لها كما لو سيستيم ال ام دي، ومن بعد الدكتوراه ليسونس ماستر دكتوراه، يعني السيستيم ال ام دي. بالنسبه لاسامه منين ندير انسكريبسيون في ليكول، واش هي النيكست ستيب؟ نيكست ستيب خصك تصاوب الورق نتاع الكارون ولا الدوسي نتاع لو فيزا. بور لو كارون الاحسن يكون في المغرب ولا لا بلجيك، واش يكون من لا فامي ديالي ولا بعيد؟ ماشي ضروري. اولا لو كارون بالنسبه للسؤال ديال محمد، لو كارون ماشي ضروري انه يكون من لا بلجيك وماشي ضروري انه يكون من المغرب، منين ما كان مهم يكون، وماشي ضروري يكون من لا فامي، خصو غير يكون عنده لي مويان سوفيزون. ان غارون ب 11392 سولفابل بالشارج موا اي ما مير اي ما سور. وي بالنسبه للمغرب 11000 درهم كافيه مزيانه، 11000 درهم وشويه الا كان عنده ان كونت بونكير وشي حاجه بحال هكا مزيانه. بالنسبه لزايد الزيتي بغيت ليبرجمون افيك لا فامي، واش ضروري بايمون ديال لا سيتي يونيفرسيتير؟ ميرسي. لا سيتي الا عطاوها لك سي ضروري تخلصوا الا عطاوها لك. وي بالنسبه لامير احمد مسيو انا خديت الدبلوم ديالي في اكتوبر ستاج في اكتوبر 2018 هذا العام دوزت ستاج، واش اتيستاسيون ديال ستاج كافيه باش نجوستيفيي هذا العام؟ كافيه الا كان عندك لو ستاج فيه اكثر من 3 موا. اللي غادي يقرا ماستر اونغلي واش عنده الحق يدوز لو كيسيونير اون اونغلي؟ وي بالنسبه لو كيسيونير ملي كتمشيو كديروا الكيسيونير كيكون في دو لونغ، كيكون اون اونغلي ولا اون فرونسي. Khadija, بالنسبة لخديجة c'est possible de mettre deux garons, un au Maroc et l'autre en Belgique. Là c'est impossible, ما تقدريش ديري deux garons. بالنسبة لمحمد un garon 1800 € en Belgique avec 2 prises en charge واش solvable. لا إلا كانوا عنده 2 personnes en charge ماشي solvable 1800 €. محمد بالنسبة on peut faire 2 garons. لا ما تقدروش ديروا 2 garons، ما تقدروش. بالنسبة للإيمان أستاذ s'il vous plaît أنا دفعت الأونامور باللي راني ستاجير هاد لاني من لو موا 10 حتى ل4 ودارت ليا اكسبت صيفطت لي اتيستاسيون دادميسيون مي خاف الكونسولا يريفيزيو ما دوموند اكوز خليت الموا 9 حتى لو موا
لا ماشي مشكل ماشي مشكل، خصك غير تقولي لهم بانك في هذاك لو موا كنت عارف لو بروسيدور ديال لو ستاج بحال هكا صافي كافي. لا نوت ديال باك 10 واش كتقدر واش كتاثر في الفيزا في الكوتي فلامون؟ لا ما كتاثرش، لازم اون بريسي لو لوجمون بور لا دوموند دو فيزا. من الاحسن تبريسي وي من الاحسن في لو دوبي قول لهم شي لا فامي ولا شي ان امي فاميليال بحال هكا. بالنسبه للكاتب اسامه نو خويا انا في المغرب الصالير 23000 درهم نت باغ موا، عنده 3 زونفون ا شارج ils m'ont refusé l'année dernière. حيت شوف علاش الا داروا لك انسيفيزون 23000 يعني يمكن على حسب لي 3 زونفون، ولكن الناس راهم دفعوا غير 10000 درهم 15000 درهم وعطاو لهم الفيزا. يعني هذا هو لي لوجيك اللي كاين في لا دوموند دو فيزا. ما كاينش واحد الحاجه واحد ما كاينش لوجيك. يعني تقدر تدفع دوسي كومبلي، الناس اللي دفعوا برؤساء الناس برلماني وعنده شركه وهذه رفضوا لهم الفيزا. يعني ما كاينش واحد اللوجيك، فهمت؟ بالنسبه لمحمد l'UCL exige la décision d'équivalence de VAC et celle-ci risque de tarder باش نجبدها. انا خايف ما يكفينيش الوقت. خصك تشوف كيفاش غادي دير. بالنسبه لاحلام ريف، بالنسبه كومبيان بروندر لا دوري دو تريتمون دو دوسي دو فيزا من 3 سيمانات، من 3 سيمانات حتى شهرين حتى 3 شهور يعني، ولكن من 3 سيمانات تيبداو تيجاوبوا. بالنسبه لمحمد خويا دابا انا عندي اكسيبلاسيون في لونيفرسيتي خانس بوغ لا لونغ، شنو هو الوقت المناسب باش ناخذ لا رونديفو ديال الفيزا؟ دابا خصك دابا تاخذ. الناس صحاب اللي داروا عندهم خانس وفي كي كيقولوا لها في كا 11 الناس راها دفعت الفيزا، راهم ماشي دارت الرونديفو، ديبوزاو لو دوسيي كاع، فهمت؟ لان حنا اتصلنا بالقنصليه وصولنا بالنسبه للناس اللي عندهم القرايه اللي تبدي حتى لجونفيي، هذا هو سي لو مومون انهم يدفعوا الفيزا باش اون كا او الا كان شي ان مونك ديال نتاع شي حاجه راه تكملوا الدوسي ديالكم. عافاك سي كوا ابوستيل او فين كدار. بالنسبه للناس اللي في المغرب ابوستيل وهي واحد الاتفاقيه كاينه وهي تحت المنظومه ديال المحكمه نتاع لاهاي. يعني هما هاد الاتفاقيه بين الدول، يعني ماشي ضروري انهم يفوتوا على وزاره الخارجيه في ليغاليزاسيون، يعني كتكفي غير ليغاليزاسيون كنظن في العماله ولا كنظن غير هاد ليطاب هادي، يعني مش يعني كافيه. في هذه شحال قبل ما يدخل المغرب لهذه المعاهده نتاع لابوستيل كان ضروري انك تمشي تجاليزي في المقاطعه وتجاليزي في العماله وتجاليزي في وزاره الخارجيه عاد كتمشي تجاليزي في القنصله. دابا لا، يعني غير ليغاليزاسيون كنظن تاع العماله كافيه صافي، هذه هي لابوستيل. عافاك انا بالنسبه للمنى ولد عمر عفوا، عافاك انا طلبوا لي اتيستاسيون مي في الكليه ما بغاوش يعطيوني حيت سحبت الباك. شنو ندير نعمل في هذه الحاله؟ غادي تاخذي ان اتيستاسيون كوم كوا كنتي انسكري، كوم كوا تي ايتي انسكريت في الاخر على ما كنظن هذا الشيء اللي كيطلبوا. ولا عندك ان اتيستاسيون اللي درتيها في لو ديبي نتاع العام اللي درتيها في البدايه نتاع العام، هذيك حتى هي كافيه مع الفوتوكوبي ديال كارت ديتيديونت راها كافيه جو بونس. اللي عنده اون اتيستاسيون دو ستاج هذا العام في بروفيسيون اكطويال يدير امبلويي طونكو ستاجير، ما كاينش في لي شوا. غادي دير ستاجير كتب يعني غادي تضرب على ديك امبلويي وكتب فوقها ستاجير ولا ايتيديون، اللي انا كوم كوا تي اونكور ان ايتيديون. خويا دابا اللي انا ستاجير كيبقى توجور ان ايتيديون، هذا الشيء اللي كاين. خويا انا بغيت خويا بالنسبه انا دابا بغيت ناخذ رونديفو ديال الفيزا مي خاصني نخلص يونيفرسيتي ديال خانت، وهذا تياخذ الوقت لحقاش الفيرمون ما يوصلش في ديك الساعه. دابا انت الا عندك لاكسبتاسيون وعندك لانسكريبسيون خذ الرونديفو ديالك ودفع خلص هذيك خلص ليكول ولا شوف شي واحد اللي كاين هنا في لا بلجيك يخلصها لك.
ان شاء الله انا راني كنفكر يعني في المستقبل غادي نفاسيليتي هاد الامور هذه، غادي نطوروا الخدمات اللي غادي نقدموها ان شاء الله، وغادي نفاسيليتيو بزاف نتاع الامور بالنسبه لو بايمون والاخر. راه حنا كنتسناو غير الامور جوريديك باش نشوفوا ابري مور الصيف ان شاء الله ونبديو شي حاجه صحيحه ان شاء الله، باش ما يبقاش هذا المشكل ديال لي بايمون ديال هاد الامور هذه. ان شاء الله يكون خير. خويا دابا انا بغيت ناخذ روندي كما قلت لك، يعني خصك بالاحسن تخلص وتصيفط لو بايمون لونيفرسيتي. اسكو لو ريسي دو لونفوا دو دوسي دو ليكيفالونس كافي بور لو دوسي دو فيزا؟ نورمالمون كانوا تيقبلوه لو ريسي دو لونفوا، لا خصك ان ريسي دو ديبو، خصك لي سيرفيس ديكيفالونس يعطيك ان اتيستاسيون كون كوا راك تي ديبوزي هذاك، ماشي نتاع لا بوست باك بوست. بالنسبه كنظن كافيه بالنسبه لمونا، كنظن كافيه مع لا كارت ديتيديونت كافيه كنظن. جو بارل دو ريسي دو لا بوست، لو ريسي دو لا بوست جو بونس با، ولكن الى في هذه الحاله هذه اتصلي بالسيرفيس ديكيفالونس يصيفطوا لك ان اتيستاسيون دو ديبو. استاذ انا عندي كارون في الالمان بالنسبه للايمان، استاذ انا عندي كارون في الالمان بالنسبه للسكن غنكون عند اختي في لا بلجيك، واش خاص تصيفط ليا شي ورقه ولا غتحتاج لادريس ديالها وصافي؟ لا ديري غير لادريس ديالها ماشي مشكل، وإلا صيفطات لك كوم كوا بان ان انغاجمون بانك غادي تكوني معاها سي بيان. لا انت سي ريان افوار افيك لو غارون وفين غادي تسكنوا، يعني لو غارون واخا يكون في لاميريك ولا كان عندك لو غارون في المغرب فين غادي تمشي في لا بلجيك سي لا ميم شوز، يعني غادي تكوني تي دو لا مونسيوني لو غارون غادي يكون غادي نسكن انا مع اختي مونغاج باش تونغاجات معايا باش انني نسكن معاها. وإلا قالوا لك علاش ما درتيهاش كوم غارون، قولي لهم بان ما عندهاش لي مويان سيفيزون باش انها تكون ان غارون. بالنسبه لمبارك بولمان انا دفعت الماستر في لونيفرسيتي مونس نامور ومازال ما جاوبوني حتى شي وحده فيهم. غادي يبداو يجاوبوا من دابا، يبداو يجاوبوا من السيمانه الجايه غادي يبداو يجاوبوا. سيل فوبلي كي ندير ناخذ رونديفو. بالنسبه للرونديفو بالنسبه للتي ال سي كونسلت، هانتوما كتدخلوا للسيت نتاع التي ال سي كونسلت، غادي ديروا اول حاجه غادي ديروها بالنسبه غادي نرجعوا للفورمولير ديالنا كما كتشوفوا هنايا. هنا في لو فورمولير شوفوا شنو طالبين لك ان فورمولير دو دوموند دو فيزا سينيي اي داتي جوج. هذاك لو فورمولير غادي تاخذوه منا افيكتيي ان دوموند دو فيزا، فهمت؟ هنايا كديروا واحد سيدونتيفيي، ها هي سونجستري، غادي تونجستراو الاول هنايا كتونجستراو سونجستري، وغادي تشوفوا سيدونتيفيي فوالا كريي ان كونت، كديروا كريي ان كونت. هانتوما كتكريو الكونت ديالكم وكتعمروا لي زانفورماسيون اللي راكم باغيين، ومن بعد هذاك الفورمولير اللي غادي يكون اون لين هو اللي غادي تامبريميوه دو فوا وديروا فيه كاين واحد لاكاس دو هاهي شوفوا قراو مزيان لي اوبليغاتوار دو سانسكري سو فيزا اون فو افان دو فالي فودر دوموند، يعني غادي تانسكراو ديروا انسكريبسيون هنا في هاد اللعيبه هذه، فهمتوا؟ يعني تبعوا غير لي زانفورماسيون اللي كاينين هنايا. تي ال سي كونسلت بالنسبه لكازابلانكا ولا لالجي ولا فين ما كانت كما كتشوفوا، كنظن ان الصوره راها واضحه مزيان. يعني هي كريي فوتر كونت، ولكن الي اوبليغاتوار. ها انتوما كليكي ايسي الا بغيتو غادي ها انتوما لا بروسيدور دو فيزا، وقراو مزيان هنا ماشي نقراو لان باش ما غاديش نتلفوا الوقت. هادو هما الامور لانكم اللي خصكم انكم تتبعوها. فوالا غادي نرجعوا بالنسبه للدو فورمولير. وبالنسبه لشكون السؤال ما كان مشاني السؤال ما بقيتش عاقل. سيروا كي ندير نشد فوالا الرونديفو هذا هو كما قلت لك، خصك تتصل الا انت في المغرب اتصل بالتي ال سي كونسلت. فاطمه الزهراء شنو لي كونديسيون اللي خاص يكونوا ضروري في لو غارون ساشون كو غيكون في المغرب ماشي من لا فامي؟ خصو يكون يتخلص مزيان، هادو هما لي كونديسيون اللي مهمين، خصو يكون يتخلص مزيان. فاطمه امير احمد مسيو، واش الفورمولير ناخذو من فيزا ويب ولا حتى نامبريميه عاد نعمرو؟ لا من الفيزا ويب، راني عاد دابا شرحتها. الكارون ساكن في السوسيال 4000 اورو بار موا اي سي بيرسون اون شارج الي سولفابل. ماشي ضروري انه يكون الا ساكن في السوسيال ما عندكش الحق انك تسكن معاه،
4000 اورو يعني 150. غادي نضرب 150 في 6. غادي ندير واحد لو كالكول سامبل. غادي نشوف واحد لو كالكول نتاع العام اللي فات، ندير واحد لو كالكول ديال العام اللي فات ونشوفو. فوالا عنده هو 6 لي بيرسون دو شارج، يعني غادي نديرو 150 في 6. غادي نزيدو عليها 600 مثلا، حنا نديرو 690 اورو ديال الاخر، 650 اورو ديال نتاع ليتيديون، ونزيدو عليها واحد 1100 اورو ديالو. هذا كافي. يعني بالنسبه هذا السيد اللي قال بان السيد عنده 4000 اورو باغ موا وكيربح كيربح 4000 اورو باغ موا، ولكن اتونسيون 4000 اورو باغ موا الا داخل فيها بالنسبه للحاتم الا داخل فيها الخلاص نتاع الدراري راه ما مقبولهاش، ما محسوباش. خصها تكون 4 اورو باغ موا نت كيجيبها من الخدمه ديالو. هادشي اللي كاين، يعني خصو يربح فوق 2690 اورو اللي يربح. بالنسبه ليك راه كافي. شنو هما لي هوتيكول اللي كيقبلوا ب10؟ الاغلبيه كاملين كيقبلوا. بالنسبه للمنى الاغلبيه نتاع لي هوتيكول كيقبلوا ب10. غادي نكمل هاد لي كيسيون اللي كاينين هنايا. نشوفوا هنا شنو كاين. الريفوني ديالو باغ موا 4000 اورو. الكارون ماروك واش باقي عاد رولفي بونكير 12 موا. شوف ما كنا شفنا قبيله هنايا لو كارون في لو ماروك سي ريزون. غنشوفوا هنايا ما كاتبينش هنايا واشنو رولفي بونكير دي 12 ديرنيير موا. واه 12 موا اوريجينال، يعني 12 موا اوريجينال. بالنسبه لاسامه الفيزا دفعها في كازا. احلام سيل فو بلي مسيو، حنا انا عندي جوستيفي سيجور لانغويستيك دو 6 موا. واش في الفيزا ما نعرف. بالنسبه لاحلام سيجور لانغويستيك دو 6 موا واش ما ياثرش في الفيزا؟ ما عارفش. urbain au Monsi s'il vous plaît pour le garant. est-ce que بالنسبه l'urbain au Monsi s'il vous plaît pour le garant, est-ce que je peux lui envoyer juste l'email qui m'a fait été envoyé par Umance pour qu'il part à l'ambassade, ou bien j'attends que l'attestation me soit donnée après avoir payé les 10%? Oui, tu peux envoyer l'email que tu as reçu de la part de Umance et qu'il doit mentionner à l'annexe 32 l'université, le nom de l'université et la durée des études. Voilà, c'est simple, il ne faut pas attendre jusqu'à la paiement de 10% et après d'avoir l'inscription définitive au provisoire. Alors il faut seulement envoyer l'email d'acceptation, c'est suffisant. Anna, ma fille, aura Ahlam Rêve au 18 ans en janvier 2010. J'attends inscription en Soudaïrine. Les devances sont dispensées de moins de 18 ans. واش نخلصها حيت فيزا ايتود. كنظن حيت فيزا ايتود تخلص هذيك لو ديسبونسي اللي دايرينو في الاخر ما كي في هذه القضيه هذه. شوف في هذه القضيه هذه بالنسبه لاحلام غيب، بالنسبه لهذه القضيه هذه خصك من الاحسن تتصلي بلوفيس دي زيترونجي، راه حتى يجاوبوا. تصلي لو بلي فيت بوسيبل، تصلي بلوفيس دي زيترونجي، ها هما لي كوردوني ديالو، هذا هو التليفون. من الاحسن يعني من 9:30 ل 12 من الاحسن في هاد لي جور هادو تصلي بهم ويجاوبوك. ولكن جو بونس انه كلشي تيخلص، كلشي تيخلص. ها فين رحنا؟ نسولك بغيت ندير كارون ب 10 مليون بلوس كارون ديالي. وي لا بالحسامه هايدي بغا يدير كارون ب 10 مليون. الا كان عندك كونت فيه 10 مليون دفعوه حتى هو في الدوسي وزيد مع الدوسي نتاع لانكس 32 ديال الكارون ديالك. مزيان من الاحسن. بالنسبه للاميمه مسيو افوتر افي واش ماستر في الفيب احسن من ايمونس؟ كاملين كيف الفيب حتى هي مزيانه، الفيب وايمونس كاملين كيف. باقي دي زيكول اللي باقيين حالين، باقي خصك تشوف. بالنسبه لاسماعيلي يوسف باقيين دي زيكول اللي حالين، ولكن خصك تدخل في لو سيس ديالهم. كاين اللي باقي حتى لو 15 يعني منا شويه ويبلعوا، كاين اللي باقي حتى لو 1 جوان. سي لو كارون بالنسبه بغيت اسم ديال شي هوتيكول كاينه في بروكسل. بالنسبه للهوتيكول شوف الله يخليكم في لو سيت هنايا ايتيديون اون بلجيك. هيا ايتيديون اون بلجيك، étudiant en Belgique
لي هوت ايكول ها هما لي هوت ايكول. الا جيتي هنايا لي هوت ايكول راني داير كاع لي ليست نتاع لي هوت ايكول اللي كاينين ها هما، راني شارحهم هنايا لي سيت. غير الا كليكيتي على لو سيت غادي تمشي تدخلي لكاع لي سيت. يعني سي فاسيل، يعني غير رجعوا لإيتوديي اون بلجيك، إيتوديي اون بلجيك، وغادي نديرها لكم هنايا في لي كومونتير، ومن بعد غادي نبارطاجيها في لو جروب. بالنسبه سي لو غارون retrait عنده دو زونفون اون في ان غارسون في لاج، اسكو يحسبوه بريزون شارج؟ لا، الا ما عندوش راه في لو فيش دو باي. هذاك بالنسبه في لو فيش دو باي راه المونسيون بشحال في هذاك لو فيش دو باي المونسيون شحال عنده نتاع. غادي نشوفوا واحد ليكزامبل. نشوفوا شي اكزامبل. راه المونسيون لو نومبر ديال. نشوفوا الا شي حاجه واضحه. فوالا نشوفوا مثلا هذا ما نعرفش غادي يكون واضح عندكم. ما كنظنش غادي يكون عندكم واضح مزيان في لا فوتو، ولكن هنايا مثلا كيكون لي مونسيوني بشحال عندهم لي بيرسون في لي شارج ديالو. مثلا نشوفوا فوالا هذا مثلا ان اكزامبل. غادي نشوفوا دابا حيدوا هذا الريكلام. فوالا هذا ان اكزامبل تاع فيش دو باي ترافاي ا بروكسل. غادي فوالا ا شارج. شفتوا هنايا مثلا ا شارج. نكبروا شويه التصويره باش تبان عاد مزيان. فوالا هنا كتشوفوا في لو فيش دو باي غادي تشوفوا هنايا مثلا بارتنر. هذا مثلا با ار تي ان بارتنر نو بارتنر لي زونفون عنده واحد اوتر ما كاينش. فوالا يعني هنا كتعرفوا بشحال السيد من لو فيش دو باي هذاك اللي غادي صيفط لكم. غادي تشوفوا واش انه عنده لي بيرسون ا شارج عنده. يعني هنايا كيكون مونسيون هذا هكا باش كتعرفوا البيرسون او شارج. بالنسبه نرجعوا هنايا نحيدوا هذا نحتاجوه. فوالا هذا نحيدوه هذا نحيدوه. بالنسبه لكسميتو فين غادي نمشيو. بالنسبه للايمان استاذ نقدروا نشدوا رونديفو غير ببار تيليفون. يمكن بار تيليفون ولا ديبوزي سور بلاص، يمكن بلا رونديفو. ما بقيتش عاقل. وي خويا صالح، وي خويا اسماعيلي، انا درت العام الفايت ان ستاج بور لاني 2018 7 العام من جونفيي حتى دابا در الميكور دو نيرلاندي. واش سا باس كوم جوستيفيكاسيون في فيزا؟ ان شاء الله سا باس، ان شاء الله سا باس، خصوصا انا كامل درت دي كور دو فيزا راه سا باس لانك ما بقيتش جالس. بالنسبه غادي نتوقف الاجابه على الاسئله. وغادي نمشيو للكيستيونير لان باقي واحد شويه، غادي واحد 10 دقائق غادي نخصها للكيستيونير. ومن بعد غادي من بعد ان شاء الله ندير واحد اللايف واحد اخر باش نكملوا على الناس اللي ما عجبناهمش. بالنسبه للكيستيونير يعني شفنا حنا اخر فيرسيون خديناها كما كتشوفوا هنايا. غادي نزيد نكبر واحد شويه باش غادي تبانوا. غادي ناخذوا ناخذوه شويه بشويه. كاين 9 ديال لي باج غادي ناخذوه. كاين هنايا يعني الامر سهل، يعني لو نون برينون ديالكم والمسائل وغادي تعمروا. هذه واضحه. هنا دوني ريلاتيف بليزيتود بروجيتي في لا بلجيك. يعني غادي ديروا لو نون تاع ليتابليسمون والادريس ديالها وفين غادي تقراو وبشحال من عام غادي تقراو فيه، ولا دات دوبي تاع لي كور غادي ديروا مثلا في سبتمبر ولا في اكتوبر. date jusqu'à laquelle vous êtes admis dans l'établissement. يعني كيعطيو لكم مثلا فوقاش راك هادي اخر اجل انك تكون حاضر فيه، اخر اجل اللي حاضر فيه. كيقول له مثلا في لانسكريبسيون كيقولوا الا ما كاينش غادي ديروا الي با مونسيوني. هادشي اللي كاين. اكسبليكي بريفمون اون كوا كونسيست لي زيتود. هنا غادي ديروا في الاخر اون بريف وشنو غادي تقراو. مثلا جو في فير دي زيتود اون ماركتينغ لوجيستيك بحال هكا. études antérieures دبلوم. يعني غادي ديروا هنا معلومات على لي ديبلوم اللي خديتوهم. لي études supérieures كذلك لي ستاج
ou les stages expérience professionnelle مثلا les stages مثلا لي كورسوس اللي خديتو اي حاجه دي فورماسيون اللي خديتوها كديروها هنايا مونسيونيو الحاجه اللي مهمه فقط اللي مهمه ماشي ضروري انكم ديروا كلش. Selon vous, les études de projet en Belgique ont-ils un rapport avec vos expériences professionnelles? إلا كنتو درتو ان ستاج غادي ديروا وي. مثلا إلا واخا ما دايرينش ان ستاج مثلا هنايا واخا ما دايرينش ستاج ولا ما عندوش علاقه مع لي زيتود ديالكم غادي ديروا وي وغادي ديروا كوم كوا مي انكم درتو لي زيتود انكم مثلا داير لي زيتود في ليكونومي بانك كنت عندك باك في ليكونومي بحال هكا ولا باك في العلوم فوالا هادشي اللي كاين. لي زيتود في لا بلجيك بالنسبه للإكزامان بالنسبه للناس اللي عندهم ليكزامان دادميسيون فقط بالنسبه مثلا لي زيتود ديال لا ميديسين ولا لي بوليتكنيك فقط بالنسبه فقط كومبيان ماتير بريزونتي وشنو هما لي ماتيير يعني هذا فقط بالنسبه للناس اللي عندهم ليكزام هذا الاخر بالنسبه للناس اللي عندهم ليكزامان في لادميسيون في كما قلت لكم في لي بوليتكنيك وفي لي زيكول تاع لا ميديسين الا ما عندكمش تباسيوها هذه فقط 4.2 بالنسبه للناس اللي عندهم لي انسكريبسيون يعمروا بالنسبه للناس اللي عندهم انسكريبسيون في الكلاس بريباراتوار يعمروا هذه الامور هذه هنايا. بالنسبه لونسينيون سيبيريور بالنسبه كاع لي زيتيديون اللي مقبولين في لي هوت ايكول في لي زونيفرسيتي غادي تعمروا هنايا مثلا اللي في لونيفرسيتي يديروا يونيفرسيتير اللي في تيب كور يديروا تيب كور اللي في البروموسيون سوسيال اللي عندهم الماستر يديروا الماستر اللي عندهم الدكتوراه يديروا الدكتوراه لا فورماسيون سبيسياليزاسيون بارابور لي زيتود من الاحسن انها تكون دائما عندها علاقه وي وتحاولوا انكم تشرحوا وتحاولوا انكم تجبدوا واخا ما كتكونش واحد العلاقه كبيره ما كتكونش عندهم العلاقه واخا ما تكونش عندهم العلاقه حاولوا انكم تبينوا بانها كاينه علاقه ما بين لي زيتود اللي درتو. Décrivez votre projet d'études complet, les points importants, programme, des cours. هنا غادي ديروا واحد غادي تشوفوا تدخلوا لو سيت وغادي تشوفوا في البريمير اني واشنو تيقراو في البريمير اني وغادي تكونوا واحد الجمله مفيده وغادي ديروها تمايا. كونيسونس لينغويستيك مثلا كاين لي فوتر لونغ ماتيرنيل غادي ديروا مثلا لاغاب بيان سور وبانكم الفرونسي كتهضروها مزيان بحكم انكم كديروا لا براتيك ديالها في لي زيكول وهذه بالنسبه للمناسبه لهذوك الناس اللي راهم دابا في المغرب كينوضوا كيهضروا من الاحسن ان ترجع اللغه الفرنسيه تقرا بها العلوم ولا الانجليزيه هذا هو المستقبل. كيلي فوتر لونغ لا لونغ ميتريز من الاحسن ديروا دائما تري بون من الاحسن انكم ديروا تري بون فوالا. بالنسبه في الفرنسي من الاحسن انكم ديروا تري بون. بالنسبه للانجلي ديروا مويان مثلا فهمت. النيرلاندي ما قريتوهاش ولوطخ الى مثلا كتهضروا دوطخ لونغ معليش. estimez-vous que vous maîtrisez suffisamment la langue laquelle وي غادي ديروا وي. بالنسبه اللي غادي يقراو بالفرنسي غادي يديروا وي. بالنسبه اللي غادي كيقراو في النيرلاندي غادي ديروا نو غادي تمونسيونيو بانكم غادي تقراو لي كور ديال انتونسيف في الاخر في النيرلاندي. بريسبكتيف بروفيسيونيل بالنسبه الى عندكم شي خبره كوم كوا ستاج ولا كيل سون وي بريس يعني غادي تشوفوا هذيك لا فورماسيون واشنو غادي تخليكم انكم ديروا واشنو انكم تقراو فوالا هنايا. وهنا في هاد لا بتيت فراز هنايا غادي تاكسبليكيو بريفمون واشنو راكم باغيين ديروا واشنو باغيين انكم ديروا وما ديروش وكو سويتيفو ترافايي مثلا وتمونسيونيو بانكم باغيين ترجعوا للبلاد باش انكم تقراو. كوفرتير فينونسي دو سيجور كومون اليفو اسيغي لا كوفرتير غادي ديروا مثلا هنايا باغ مون غارون بلوس دي بتي ديد ديال فاميليال مثلا دي بتي ديد فاميليال بلوس مثلا لارجون ديبان افيفو ان غارون غادي ديروا وي لا غولاسيون والمعلومات نتاع لو غارون هذه راها واضحه.
نهضروا لو نيجاتيف مثلا الا ما كنتش غادي تسكن في الاخر دائما ديروا وي، دائما ديروا وي. مثلا بالنسبه اللي عندهم اللي ما عندهمش لو كاغون غادي تقول له غادي تكتبوا هنايا شي لا فامي ولا شي عند شي واحد ديال لا فامي بما انكم لقيتوا بانكم تتلقاو واحد لو جو. بالنسبه للناس اللي عندهم ان كاغون عندهم ان كاغون ولكن ماشي اللي غادي يسكنوا عنده، غادي يسكنوا مثلا كما ايمان قالت انها غادي تسكن عند الاخت ديالها، غادي تمونسيوني هنا بانها تسكن عند الاخت ديالها وغادي تسنيوه وصافي. يعني هذا الشيء اللي كاين. يعني غادي نحاول الاخر لان المغرب راه قرب هنا عندنا. كنشكركم كلكم على الحضور ديالكم، كنتمنى انني فتكم في هذه السويعه هذه نتاع هذا اللايف هذا، وان شاء الله نتلاقاو في واحد المناسبه اخرى ان شاء الله، ويعني ورمضان كريم وصحه فطوركم ومع السلامه.
أعتقد أن الصوت. السلام عليكم، مرحبا بالجميع. نتمنى أن الحضور الكريم اللي راه